هذا جاكوزي من ماركة الجي ان جي. هذا مو فقط مي وبس، اشرح لكم بعض من مميزاته. هذا هنا مقعد ال VIP، مقعد الشخص الرئيسي، وهنا المقعد الثاني، وهناك المقعد الثالث. بيه حركات كلش حلوه طبعا، اعدادات الهواء والاناره مالته، تمام. لاحظ هاي الشلالات مال تبديل المي والاكسجين. هاي من هنا، من هذا الكاك تقدر مباشرة شو تسوي؟ تقدر مباشرة من هذا الكاك، عفوا، تفتح الجاكوزيات يشغلهم. لكن ايش تقدر تسوي بهذا الكاك؟ بهذا الكاك تسد وتفتح الدلاكات مال الظهر. شوفوا هسه قطعة الدلاكات مال الظهر، تمام؟ وهنا كذلك تقدر تفتح الدلاكات مال الظهر. هذا هسه مفتوح الدلاك الظهر مالته، راح اسد، اشوفه وسد. فهذا شكل الجاكوزي، هذا مترتين وربع في مترتين وربع، ماركة جي ان جي، استيراد شركة صرعة الغزال. كل شيء بهذا الجاكوزي هو امريكي بحت 100%.